طيب السكند نورمال فورم بتتحقق امتى؟ بقول ان التيبل او الريليشن بتاعتي في السكند نورمال فورم اول حاجة لو هي حققت الفيرست نورمال فورم، فده معناه ان النورمال فورمز عندي sequential لازم تمشي ورا بعض. فاول حاجة بقول لو انا حققت الفيرست نورمال فورم ده اول شرط، والشرط التاني ان ما عنديش partial dependency في التيبل بتاعي. ما عنديش partial dependency يعني ما عنديش non-key attribute بيديبند على part of الكي. لو رجعنا هنا للريليشنز اللي في الفيرست نورمال فورم، انا كده اول شرط اتحقق عندي ان الريليشنز دي في الفيرست نورمال فورم. طيب الشرط التاني هو ايه؟ بحاول اشوف لو عندي فيه تيبل عنده composite primary key ما يبقاش عندي فيه partial dependency. اول تيبل ده الكي بتاعه single فمش بيابلاي عليه الرول. تاني تيبل الكي بتاعه composite بس ما عنديش non-key attributes فبرضه مش بيابلاي عليه الرول. التيبل التالت عندي student ID والsubject ده composite primary key، وعندي subject description والgrade دول كده non-key attributes. هحاول اشوف هل في حاجة من non-key attributes دول بتعتمد على جزء من الكي بس ولا لا. يعني هل subject description dependent على subject بس ولا dependent على student ID بس ولا dependent على الاتنين. هلاقي ان subject description dependent على subject لان ده كأنه كود للمادة وده description بتاع المادة، فالsubject description partially dependent على الكي. طيب الجريد، هل الجريد dependent على الستودنت بس ولا السبجكت بس ولا الاتنين مع بعض؟ فالجريد عندي هنا هو dependent على الكي كله، على الستودنت ID والسبجكت، يبقى الجريد fully dependent على الكي. يبقى عندي كيس واحدة partial dependency اللي هي subject description والسبجكت. هاجي اقول ان انا هاخد subject وافصلهم في جدول لوحدهم وهيبقى الكي بتاعي هو السبجكت في الجدول الجديد. لو لقيت عندي كيس partial dependency بعمل ايه؟ باخد الكيس دي على بعضها ال non key attribute و part of الكي اللي بتعتمد عليه بفصلهم في جدول لوحدهم وبسيب الكي بتاع التيبل الجديد ده as foreign key في الجدول ده لسببين. اولا لان الداتا بتاعتي لازم تفضل related لبعض، فكل مرة بكسر الجداول بتاعتي لازم يطلع عندي foreign key. وثانيا لأن الجريد dependent على السبجكت والستودنت ID فلازم يفضلوا مع بعض في relation واحدة. يبقى أنا هنا خدت السبجكت description والسبجكت في تيبل لوحده، والبرايمري key بتاع التيبل الجديد ده هو السبجكت، والسبجكت هنا أصبحت foreign key وجزء من الcomposite primary key.